السلام الدراري، ça va؟ بخير، كلشي مزيان. كيف ما كنت قلت لكم في الفيديو اللي فات، واش هادشي خاصو 50 مليون؟ راني شرحت لكم، خاصو 50 مليون. قلت لكم شنو يعني داك الشيء من A حتى Z. قلت لكم علاش خصك 50 مليون، يعني كت installer les plantes، كتقاد لهم هاد العواد كيف ما كتشوف، هاد القصب، هاد الشبكه، هاد les plantes، هاد ال paillage، هاد السماط، هاد الكوتيا اللي كتشوفوا راه هما. يعني هادشي كامل، وهاد الميكا وهاد الحدايد نتاع la serre، هاد الشبكة وهاد la ficelle، هاد القنبه، هاد الكحله هادي. يعني هادشي كتحتاج واحد 50 مليون. كذلك فيها الخدامه، فيها l'engrais ديال النبته. كما قلت لكم الخوت، يعني هادشي كامل كياخذ واحد 50 مليون منك، يعني باش كتقاد هادشي من A حتى Z، يعني ملي كتحط النبتة في الارض حتى كتعطيك الغله. ديك الغلة هي اللي كترجع لك بالنفع. دابا انت كتبيع للسوق اوروبي، يعني كتبيع الكيلو ب 120 درهم مقارنة مع المغرب. يعني المغرب ما كتدخلش ليها السلعة هذه، كتبيعها انت لبرا ب 120 درهم الكيلو. انت الكتار كيعطيك واحد 14 طن حتى 15 طن، الكيلو كيتباع 120. غضرب عملية حسابيه كتلقاها 140 حتى 150 مليون. ها هي تضاعفت لك ثلاثة المرات، يعني الخسارة اللي خسرتيها ضاعفتيها بثلاثة المرات، رجعتي راس مالك وال double ديالو في رباح، يعني ال double رباح. اي 150 مليون كلها، كتحيد 50 مليون ديالك اللي خسرتي، كتلقى 100 مليون هي رباح. هذيك 100 مليون رباح يعني في الكتار، على عدد الكتارات اللي عندك شحال كتولي؟ عندي خمسة الكتارات، 105، 500 مليون رباح. 10 وانت طالع، 20 وانت طالع حتى 100 هكتار. هاد ال ferme راه فيها 100 هكتار، وشوف شحال د الربح في كل هكتار، كنربح 100 مليون. ماشي الخير ديال ربي؟ ها علاش كنخسر 50 مليون وكنربح 150 مليون. 100 مليون كل ارباح، 50 مليون كنرجع راس مالي. هادشي اللي كان الخوت في هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي على ديك علاش كنخسر 70 مليون وشنو كنربح من ورا ديك 70 مليون بحال هاد 50 مليون هادي. المهم نتلاقاو الخوت في الفيديوهات الجايين. كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اشتركوا في القناة وديروا الفيديو like و peace ليكم.